السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم مع كاتي للطبخ الإيطالي. اليوم غنحضر لكم طاغت ديال الحامض أو طاغت أو سيترون، تجي لذيذة ومنعشة وخاصة فصل الصيف. بالنسبة لاكريم ديال الحامض غنحضروها بالماء فقط، والعصير ديال الحامض أو الليمون والدقيق النشا والسكر، بيضة واحدة وقليل من الزبدة. بالنسبة للحامض غناخدو 2 حبات كبارين ونغسلهم ونشفهم وندوزو للتحضير لاكريم ديالنا. والآن ننتقلوا إلى تحضير لاكريم. أول خطوة غناخدو واحد ميزان باش نحترمو المقادير ديال الحلوى. عندي 150 غرام من السكر، 25 غرام من الزبدة على درجة حرارة المطبخ، و25 غرام من الدقيق النشا، وبيضة واحدة ما تكونش أقل من 70 غرام، و250 غرام أو 250 مل من الماء ديال الروبيني، و2 حبات من الليمون أو الحامض يكونوا أكثر من 340 غرام باش ناخدو العصير والقشرة ديال الليمون أو الحامض. أول مرحلة غناخدو الليمون أو الحامض غنبشروه أو نحكوه، وكذلك ناخدو العصير ديال الليمون أو الحامض نديروه على جنب، ومن بعد ندوزو المرحلة الثانية. أما المرحلة الثانية غناخدو طنجرة صغيرة نوضعو فيها قشرة الليمون أو الحامض كذلك العصير، غنوضعو فيها سكر سنيدة ودقيق من النشا وكذلك ماء بارد. من بعد نحرك العناصر، نخلي الزبدة والبيض لغاية لما طيب لنا لاكريم ديالنا. بعد ما شعلت النار على الطنجرة ديالي وضعت فيها كل العناصر، غناخد واحد المضرب اليدوي وغنبقى نحرك ما نغيبش عليها لغاية لما ندمج ليا لاكريم. هنا بعد ما عقدت ليا لاكريم ديالي بقيت شي 15 دقيقه، لان وضعت فيها عير قليل من النشا. لو بغيتوا تضيفوا نتوما اكثر وبغيتوا تربحوا الوقت ممكن، فملحوظ مني ما تحيدوش يديكم على هاد لاكريم باش ما تحرقش لكم. هنا البنات شفتوا لاكريم كي دايره، داك اللون والمذاق ما فيها لا حليب ولا كثرة البيض ولا الدهنيات، فغنخليها تبرد ومن بعد نضيف بيضة كاملة وقليل من الزبدة على درجة حرارة المطبخ. اخيرا حضرنا لاكريم مع بعضياتنا. شوفوا الشكل ديالها جا جميل، انا خليتها بردات وبغيت نوريكم الشكل ديالها واللون ديالها، يعني صراحه سهله ولذيذه واقتصاديه. فغندوزو ان شاء الله المرحله الثالثه باش نحضروا الطاغت ديالنا ديال الحامض.
بالنسبه للباط صابلي انا حضرتها بالعسل والسكر الناعم وكذلك الزبده والبيض. الا بغيتوا المقادير دخلوا لاشين ديالي غتلقاوها في حلوه العيد او حلويات العيد، وحضرت لكم كم من حلويات بهذا العجين. فبسم الله غناخذ العجين ديالي غنسرحها، ومن بعد انا عندي هاد المول يعني مثقب هكا تيخلي ليا العجين او طاقه مقرمشه ولذيذه، ما غنتقبها ما حتى حاجه. الا هو البنات عندكم اي مول ممكن تحضروا به اي مول عندكم، اهم حاجه تقبوها بالرولو اللي فيه هكايا اللي تيثقب هكايا العجين صابلي، او حتى بالشوكه ولا بفرشاه. بعد ما حضرت هاد العجين صابلي غنوضعها في الثلاجه، وغناخذ هاد العجين مرمياج غندير فيها هكايا وريدات هكايا غنطبهم، وغندير شكيل باش نزين الطاقه ديالي. والان ندوزو مرحله الطيب. انا خديت العجين ديالي ما طيبتها ما والو، وضعت فيها لا كريم ودخلتها الفران. سبق ليا سخنته على درجه 170 وغنخليها تقريبا واحد نصف ساعه. كل سيده راه تعرف الفران ديالها. بعد ما طيب ان شاء الله من بعد عاد باش غنزينوها بدوك الوريدات اللي حضرنا مع بعضياتنا. بعد ما حضرنا الطاقة ديالنا ديال الحامض او الليمون خرجت لنا واحد الكميه لا باس بها. انا زينتها بالتوت البري وريدات من باط صابلي وكذلك ورقات ديال التوت. فكل سيده وتزين الطاقة ديالها كيف بغات. انا غير عطيتكم فكره بهاد لاكريم. هاد لاكريم صراحه تستاهل التجربه، هي منعشه وسهله في التحضير واقتصاديه. فبغيت نغتنم الفرصه نقول لكم مبروك عيدكم، مبروك عيد الاضحى، الله يدخلوا عليكم الصحه والسلامه وما تتمناو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.